السلام عليكم في فيديو جديد. معكم اسماء موديليس. اليوم ان شاء الله غادي نديرو غوسيكلاج، غادي نديرو تدوير تاع القش. بون هاد لاغوب تاع ما تاع بكري، بصح التيشيرت تاعها شباب، مازال قاعد شباب. انا قلت نبدل كيما نقولوا ستيل تاع هاد لاغوب. بون انا قلت غادي نبدل هاد لو ستيل تاع لاغوب، غادي ندير له غوسيكلاج. بون غادي نحل اليدين، وغادي نحل الجناب. بون غادي نحل كل شيء، من بعد تشوفوا معايا اش غادي ندير. بون غادي ندير هاد غواط، غادي نحل كل شيء. دوك تشوفوا معايا اش غادي ندير. غادي نبدلها كومبليتوم، غادي نخلي غير لونكوليو، غادي نخليها كيما راكم تشوفوا فيها القفافيل. ودوك تشوفوا، قعدوا معايا تشوفوا اش غادي ندير. بون هاني حليت اليدين، ها هما هادو اليدين، وحليت الكوتي، ها هو الكوتي دو اي دوفون، وغادي نطويها على 4. بون غادي ندير في الكتاف، غادي نديرها باش تجيني سنتري نيشان في الكتاف. غادي نديرها 12 بليس 1 سنتيمتر تاع لا كوتور 13. هنايا تجيني هنايا. المهم الارتفاع تاع لي مونشور غادي نديره 22. هي جينيرالمون لي روب دانتيريور ديرو كيما نقولوا مع لا لين، مع خط الصد، مع لا لين دو بواترين. بصح حنايا باغي نديرها شغل شويه سانتري، غادي نطلعو تجي مع لا لين دي مونشور. انا غادي ندير 22. ها هي 22 تاعي. ها هي هادي خط تاع لي مونشور. وخط الصدر تاعي نورمالمون يجي عندي 26. ها هو خط الصدر تاعي. نديرو خط الوسط، عندي ارتفاع خط الوسط ندير 42. غادي ندير اون ديكوب في الوسط. هنايا غادي ندير اون ديكوب في لا لين تاع لا لين دو طاي. غادي نقص ندير 42 مع 1 سنتيمتر تاع خياطه، نزيد 43. ضرب 44. ونعاود من لا لين تاع لا لين دو طاي خط الوسط نهودو بواحد 22 سنتيمتر تاع الباسان. 22 سنتيمتر. سي بون. هادو هما لي لين تاعنا. دروك نديرو في لو تور في الدوره. غادي نديرو دوره الصدر. انا عندي 96، تجيني 24. ونزيد لها 2 سنتيمتر تاع ليزونس. نزيد لها 2 سنتيمتر باسكو هاد بون عندي 24، ونزيد لها 2 سنتيمتر تاع ليزونس بلس 1 سنتيمتر تاع لا كوتور. بون هاد التيسو شويه فيه شويه الاستيك، ماشي الاستيك بزاف، بصح فيه سيغتان ليزونس يقد كيما نقولوا يطوط. غادي نزيد غير 2 سنتيمتر، نبدا نزيد 3 سنتيمتر، نزيد غير 2 سنتيمتر. ها هي تجيني هنا لا لين دو طاي. تور دو طاي عندي 84، عندي تعطيني 21. نزيد لها 2 سنتيمتر تاع ليزونس بلس 1 سنتيمتر تاع لا كوتور، تجيني 21. تجيني كوم سا. هذه فلالين تاع
الفلالين تاع الوسط، خط الوسط. بون هنايا غادي ندير دي بانس، غادي ندير دي بانس دو 3 سنتيمتر، سما نزيد 3 سنتيمتر حق تاع لا بانس كيما قلت لكم، باسكو غادي نقص هنايا. غادي نزيد 3 سنتيمتر دو بانس، ها هي لهنا. فلالين تاع لانين دو باسان خط الحوض عندي هنايا نورمالمون عندي 114 نقسمها على 4 تجيني 28 اي دمي. نزيدو نزيدو 2 سنتيمتر ديزونس بلس 1 سنتيمتر تاع لا كوتور. غادي نديرها هنايا، ولتحت غادي نديرها دغوات سما لا كيما الباسان، كيما لتحت غادي نهودها نديرها دغوات. ودروك غادي نبداو نقصو. غادي نجيو لهنايا خط الكتف. بون هنا اللي ديناهم مرسومين هكا، ونجيو هذا كيف هلا. ودروك غادي نديرو لي بانس تاعنا. هنا كيفاش نديرو لي بانس؟ توجور نديرو ايكار بواترين. ايكار بواترين عندنا، انا عندي 20 ايكار بواترين، 20 نقسمها على 2 تعطيني 10. بون 10 هذيك هي بلاصه لي بانس. 10 نهود بها تاع لا لين دو طاي. نوريكم كيفاش نهودو بها حتى لا لين دو باسان 10 تاعنا. سي بون. بون كيما قلت لكم سي بون. غادي نتراسيو لا بانس تاعنا. هي غادي نتراسيو لا بانس تاعنا بصح في الخياطه نوريكم، وفي الفصاله غادي نقطع هذيك لا بانس. ما نقطعهاش، بصح انا غادي نقطعها باسكو غادي ندير اون ديكوب برانسيز من الفوق من لو. غادي نقطعها حتى لتحت. دوك شوفوا معايا نتراسيو لا بانس تاعنا. ها هي قلنا ايكار بواترين، نديرو ان دمي منا وان دمي منا في لالين تاع لالين دو طاي خط الوسط. نديرو ان دمي منا وان دمي منا. شوفوا ها هي كيما هكا. وهنايا في الدوفون، قلنا في الدوفون من نهودوش لا بانس لتحت، نطلعو بواحد 2 سنتيمتر ونطراسي لا بانس تاعي. ها هي مع الاي دمي منا الاي دمي منا. سي بون. نعاود نطراسيها مع لا لين دو بواترين تاعي. لا لين دو بواترين نهودو 2 سنتيمتر تاني. باسكو تاني لا بانس في الدوفون ما تطلعش تاع خط الصدر. سي بون. وغادي نديرو لا ديكوب تاعنا. شوفوا هنايا عندي لي مونشور تاعي نقسمها على 3. نعبر لي مونشور تاعي شحال فيها 5 27. هاد 27 نقسمها على 3 تجيني 9 سنتيمتر. نقدب هنايا وندير 9 سنتيمتر. ها هي منا نعبر وندير 9 سنتيمتر. درك من 9 هذه سنتيمتر ندير اون كور خفيفه تهود حتى لاباس هكا. شوفوا نكوب هكا خفيفه وتهود مع لاباس. غادي نقص. بون الفوق غادي نقص لاباس، لتحت ما غاديش نقص لاباس. ها هي لاباس تاع لا بارتي فوقانيه لو او تاع لا روب.
هذا هو لو او تاعنا. كي دوفو غادي نديرو دي كوب برانسيس. شوفوا هادو اختي تاعهم. نجيو هنا لتحت نكونتي بلاصه لابيس باش نعقل. هذه حتى هي هذا الدوفون. وفي الدو تاع لا غوب لابينس تهوت حتى لا لين دو باسان. بون هاني ماركيت لي بانس تاع الدو. قلنا لا بانس تاع الدو تهود حتى لا لين دو باسان. ها هي ماركيتهم كوم سا ماركيتهم. دروك غادي نمقص هنايا في الوسط. غادي ندير اون دي كوب في الميليو باسكو باغي ندير اون فونت. غادي تجيني دغوات و بغيتها شويه سنتري من التحت. وكي نديرها دغوات خاصني ندير اون فونت باش كيما نقولوا نقد نتمشى. عادي ندير بون. هنايا كوبيت باسكو كنت نهضر بزاف. لامونش تاعي غادي نسليميها. غادي غير نسليميها والفوق ندير غير دي بتي فرانس. هنايا الفوق غادي ندير دي بتي فرانس ونسليميها وصاي. هذا مكان. ودروك نروحوا لمرحله الخياطه. ها هما تخاصينا لي بانس. ودروك غادي نخيطوهم نطويهم على 2 كامسا. سي بون. هذه الاولى نخيطو تاني الزوجه. سي بون خيطنا لي بانس. ودروك غادي نخيطو الميليو تاع الظهر الوسط تاع الظهر اللي قصيناه في لابارتي التحتانيه. بون هنايا ما نهوش لتحت. خليت اون فونت هنايا لتحت. تخلي اون فونت نخلو واحد 20 سنتيمتر ولا تخلي اون فونت دو 20 سنتيمتر كوم سا هكا. ودروك غادي نخيط لي بانس تاع الدوفون في لابارتي التحتانيه تاع لا روب. كيما لي بانس تاع الدو كيف نفس الخدمه. دروك غادي نخيط هاد لا ديكوب برانسيس. نخيط الدو و دوفون.
سي بون كملت الفوق. دروك غادي ناسومبلي لا بارتي تحتانية مع لا بارتي الفوقانية عاد ونخيط الجناب. دروك غادي نخيط الجناب كوتي، غادي نلصقدو مع الدوفون اسومبليهم. بقات لنا لا مونش. دروك غادي نخيط لا مونش وحدها عاد وناسومبليها مع لا روب. ودروك ناسومبلي لا مونش مع لي مونشي بصح ما تنساوش ديروا الميليو تاع لا مونش مع مع الكتاف ونخيطو. وكي نقربوا للميليو تاع لا مونش نديرو دي بتي بلي كيما راكم تشوفوا هكا، دي بلي ونخيطوهم. ايه بون كملت لاغوب، نزيدوها غير تحديده خفيفه وصاي. نورمالمون نصورلكم لاغوب في الاول ونصورلكم كي تكمل، مي بون جي اوبليي. مهم هذه هي لاغوب. نلتقوا في فيديو جديد، سلام.